التشخير او ما كيتسمى بغونفلومون اولا هو ماشي مرض. علاش؟ حيت في النعاس ديالنا العضلات كترخف، كنا كنعرفوا هذا الشيء. وملي كنهضروا على العضلات كنهضروا حتى على العضلات ديال المنطقه ديال العنق. وبالتالي هذا التضيق ديال هذه المنطقه اللي كيدوز منها الهواء غادي يعطينا واحد لوبستركسيون ديال لي فوازيغيان سوبيريور، واللي غادي تخلي التحرك ديال الاحبال الصوتيه بالاضافه للعضلات والارتجاف ديالها. غادي تعطينا الشخير، وهذا الشيء كيكون في حالات ديال السمنه، في حاله النعاس على الظهر، ويقدر حتى في حالات اخرى. بالاضافه للمشكل ديال الجيوب الانفيه واللي كيتسمى لي مالفورماسيون ديال لي كلوازون نازال. حيت بالاضافه للشخير يقدر يكون بعض الناس عندهم مشاكل اخرى بحال التوقف ديال التنفس واللي كيتسمى بلابني دو سوماي، وهاد الناس اللي خاصهم الزياره ديال الطبيب. بالنسبه للحلول فخاص الحلول الاولى هي اننا نقصوا من الميزان في حاله السمنه، نعسوا على جنبنا، وفي حاله التشوهات ديال الجيوب الانفيه كتبقى الجراحه هي الحل. تهلاو.